السلام عليكم. اليوم رانا في طريق السيد العجال قصر الشلاله، الولاية المنتدبه راها قريب تكمل. صور من لتحت، راها قريب تكمل. هذا النهارات ان شاء الله توجد الطريق كاملة. هاي مني، فهمتوني؟ الطريق راها في الانجاز، الطريق راها في الانجاز. سيد العجال قصر الشلاله اللي عانات سنين سنين واحنا غضبانين ونزعفوا ونزقوا، فهمتوني؟ الان حان الوقت ان شاء الله يا رب العالمين تنتهي الطريق. نشكر جميع المقاول فيلالي والعمال، بارك الله فيكم صحيتوا، فهمتوني؟ المقاول فيلالي قدم الواجب نتاعو، شدها على اخر وخدمها، اتقنها احسن اتقان ما شاء الله، فهمتوني؟ نشكركم ونشكر جميع المتابعين تاعي وجميع العمال. صور العمال راهم هنا، جميع تحية جميع العمال كاع، ربي يحفظهم. الماشيين هنا حاضرين خدامين، راهم خدامين النهار، فهمتوني؟ ربي يحفظهم ان شاء الله رب العالمين العمال. وقالوا لي عن طريق عن قريب توجد الطريق تكمل ان شاء الله. شكرا لكم وتحية الجزائر ان شاء الله يا رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.